من أجل تطوير القابلية البدنية والذهنية للمقاتلين، نظمت مديرية التدريب البدني وألعاب الجيش بطولة رياضية بكرة الطائرة على ملعب الكلية العسكرية، شارك فيها 32 فريقا من مختلف الوحدات العسكرية، وحصد البطولة فريق الكلية العسكرية على حساب فريق فرقة المشاة الثامنة. هذا وحضر المباراة الختامية معاون رئيس أركان الجيش للتدريب. اليوم كان عندنا بطولة كرة الطائرة للجيش العراقي تقيمها مديرية التدريب البدني وألعاب الجيش، وشفتوا هاي شاركت بها 32 فريق. هذا ضمن سلسلة البطولات اللي تقيمها مديرية التدريب البدني وألعاب الجيش. واليوم فاز الكلية العسكرية بالمركز الأول، والفرقة الثامنة بالمركز الثاني، وقيادة طيران الجيش بالمركز الثالث. هذه كلها تنمي اللياقة البدنية، تصب في موضوع التدريب ورفع اللياقة البدنية لمنتسبي القوات المسلحة. الغاية من عندنا لتنمية اللياقة البدنية لكافة وحدات الجيش ضمن منهج معد سنوي لنشر التدريب المقر العام، والجميع قادة وآمرين مهتمين اهتمام كبير وتنفيذا لتوجيهات السيد رئيس أركان الجيش ومعاون التدريب بهذا الصدد. البطولة نظمت بالنظام الزوجي، وكانت الندية والمنافسة حاضرة بين الفرق الرياضية، إذ قدم فريق الكلية العسكرية مستوى لافتا وكبيرا خلال البطولة لما يمتلكه من لاعبين جيدين. الكلية العسكرية حريصة على إقامة المهرجانات والمشاركة في السباقات الرياضية التي تقيمها الكلية العسكرية ومديرية التدريب البدني، ولهذا اليوم شاركت الكلية العسكرية في سباق كرة الطائرة مع الفرقة الثامنة وحرزت المركز الأول على الجيش، والكلية العسكرية سباقة من أجل رفع الاستعداد القتالي دائما لمنتسبيها والمشاركة في جميع السباقات الرياضية لغرض رفع الاستعداد القتالي. البطولة كانت منظمة تنظيم جيد، وقد أجريت على قاعة كلية العسكرية، وتم أخذ المركز الثاني بالنسبة لقيادة الفرقة المشاة الآلية الثامنة. الحمد لله استطاعت الكلية العسكرية الأولى الحصول على المركز الأول في بطولة الجيش من ضمن 32 فريق قيادات وفرق، والحمد لله حصلت على جائزة أفضل لاعب في البطولة. مديرية التدريب البدني وألعاب الجيش تحرص دائما على إقامة بطولات رياضية دعما للمسيرة التدريبية. روح المنافسة وجمال الأداء للفرق المشاركة أعطت إضافة كبيرة للبطولة التي من شأنها الارتقاء بمستوى التدريب البدني للمقاتلين. لإعلام وزارة الدفاع محمد شويلي، بغداد.